Bonjour tout le monde, bienvenue dans une nouvelle vidéo. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو كوان بويزي. متفقين لا بويزي ديال اليوم هي واحد لا بويزي زوينه وسهله، وتبعوا معايا ان شاء الله فيها وغادي تعجبكم بزاف. دونك سميت لا بويزي ان جور جو سوري. ان جور من كنهضروا مثلا كنقولوا واحد النهار، واحد النهار. متفقين؟ واحد النهار هي ان جور، ان جور واحد النهار. جو سوري غنكون مثلا كتكون جالس مع صديقك ولا صديقتك، كتكونوا جالسين كتهضروا كتقولوا انا واحد النهار غادي نولي طبيب، انا واحد النهار غنولي استاذ، انا واحد النهار غنولي لاعب كره، انا واحد النهار فهمتي. وزيدوا ديك ان شاء الله من الاحسن، زيدوا ان شاء الله وخا ما زادوهاش هنا في هاد البويم. نتوما زيدوا ان شاء الله باش ربي ييسر. دونك نقراو او ميم طون نشرحو. ان جور جو سوغي، واحد النهار غنولي. متفقين ان شاء الله. كوم جيم écrire, comme j'aime écrire, comme j'aime écrire. شحال كان حماق على الكتابة. متفقين؟ شي واحد كيعجبو يكتب de belles histoires ولا liaison de belles histoires. متفقين؟ شحال كيعجبني نكتب قصص زوينة. Comme j'aime écrire des belles histoires. Je serai écrivain. غادي نكون كاتب. Comme j'aime jouer des personnages. شحال كيعجبني نلعب شخصيات، يعني نمثل شخصيات. Je serai comédien. غنولي ان شاء الله شنو؟ كوميدي. متفقين؟ Un jour je serai، un jour je serai، واحد النهار غنولي ان شاء الله. متفقين؟ Donc je répète. Comme j'aime écrire des belles histoires, je serai écrivain. Comme j'aime jouer des personnages, je serai comédien. Un jour je serai، un jour je serai. متفقين؟ Comme j'aime courir dans un stade. شحال كيعجبني نجري dans un stade يعني في ملعب. Je serai footballeur. غنولي footballeur لاعب كرة. Comme j'aime coiffer les cheveux de ma sœur. شحال تيعجبني نكوافي يعني نقطع الشعر ديال اختي. Je serai coiffeur. غادي نولي coiffeur حلاق. Un jour je serai، un jour je serai. Un jour je serai، un jour je serai. On va bien، on verra. Pardon. On verra bien، on verra. سوف نرى، سوف نرى. Un jour je serai، واحد النهار غنولي. Mais j'ai encore le temps de changer l'idée. Mais j'ai encore le temps، مازال عندي الوقت de changer l'idée باش نبدل الفكرة. متفقين؟ دونك هنا لتحت كيبان واحد الدري دون ان ستاد شنو تيدير؟ تيلعب كره، وفي نفس الوقت كاينه هاد البول اللي وراه هنا. متفقين؟ ديالاش؟ ديال انه راه تيفكر. متفقين؟ دونك علاش كيهضر النص؟ كيهضر على الاحلام ديال شي شخص. متفقين؟ ماشي شخص واحد وانما ديالنا كاملين، وحنايا كنهضروا مع ريوسنا ولا كنهضروا مع والدينا ومع شي حد. متفقين؟ كنبقاو نقولوا انا باغي نكون، انا باغي نكون، انا غادي نولي، انا غادي نولي. ياك سي كلير؟ دونك الانسان مزيان ان يكون عنده واحد الهدف في الحياه ديالو، مزيان يكون كيفكر شنو باغي يكون. هاد الشيء كيخلينا اننا نخدمو اكثر
مثلا انا الا كنت كنفكر انا باغي نولي ان ميدسان ولا ان فارماسيان ولا ان تكنيسيان، متفقين؟ ولا مهندس، ولا متفقين؟ اي مهنه، كاع المهن زوينين بدون استثناء، كل مهنه وعندها الحوايج الزوينين فيها، وحنا كنختاروا دائما المهنه اللي حنا تتعجبنا، باش الا درناها غادي نكونوا فيها مرتاحين وغادي نخدموا فيها مزيان ونعطيوها على حقها والطريقه، متفقين؟ هو اللي بغيت نشرح لكم، وان الانسان ملي كيكون عنده واحد الهدف في الحياه ديالو، هذا الهدف كيخلي انه يخدم على قبل داك الهدف. مثلا انا باغي نولي لاعب كره، اذا غنتريني مزيان ونخدم مزيان. انا باغي نولي مثلا استاذ، اذا غادي نقرا مزيان وغادي نخدم مزيان وغادي ندير وغادي نفعل. فهمتوا كيفاش؟ يعني هذا الهدف اللي عندنا في الحياه ديالنا كيخلينا اننا نخدموا اكثر، متفقين؟ دونك نتمنى ان كل واحد فيكم يكون عنده هدف، حتى الا كان مازال ما كيفكرش يحاول يفكر دابا مع راسو، يقول شنو بغيت نكون، شنو كيعجبني، علاش انا عايش، علاش انا كنقرا، علاش كنمشي للمدرسه ونتعذب. اذا انا خاصني ندير، خاصني نكون مثقف، متفقين؟ نكون انسان واعي مفيد للمجتمع ديالي، متفقين؟ نفرح والديا، متفقين؟ دونك كاين بزاف د الحويجات، ونتمنى تكونوا كتفكروا بحال هكا. اذا هذا النص كيهضر على بزاف ديال الحوايج اللي كيعجبوا شي ناس، بحال مثلا ها اللي كيعجبو يكتب فبغي يكون كاتب، اللي كيعجبو يلعب يمثل، اذا بغي يولي مثلا ممثل ولا كوميدي، متفقين؟ وفي الاخر باش سالاوها بلي اون فيغا بيان، غادي نشوفوا ان جور، واحد النهار، ولكن باقي عندي الوقت، متفقين؟ نقدر نغير ليدا ديالي، يعني ماشي مشكل. مثلا الانسان كيكون كيفكر باغي يكون مثلا تكنيسيا، مي ابخي يقدر يفكر يبدل الفكره ديالو، يقول انا مبقيتش بغيت هادي، انا بغيت نولي هادي، فغادي يبدا يخدم على الهدف الجديد ديالو، متفقين؟ دونك غادي نعاود نقرا معكم لو تكست، او بالاحرى البويم كامل. Un jour, je serai, comme j'aime écrire, de belles histoires. Je serai écrivain. Comme j'aime jouer des personnages, je serai comédien. Un jour, je serai, un jour, je serai. Comme j'aime courir dans un stade, je serai footballeur. Comme j'aime coiffer les cheveux de ma sœur, je serai coiffeur. Un jour, je serai, un jour, je serai. Un jour, je serai, un jour, je serai. On verra bien, on verra. Un jour, je serai, mais j'ai encore le temps de changer l'idée. Un jour, je serai, comme j'aime écrire de belles histoires, je serai écrivain. Comme j'aime jouer des personnages, je serai comédien. Un jour, je serai, un jour, je serai. Comme j'aime courir dans un stade, je serai footballeur. Comme j'aime coiffer les cheveux de ma sœur, je serai coiffeur. Un jour, je serai, un jour, je serai. Un jour, je serai, un jour, je serai. On verra bien, on verra. Un jour, je serai, mais j'ai encore le temps de changer l'idée. سالينا الفيديو ديال اليوم،
نتمنى تعجبكم القرايه ديال هاد البويم معايا. الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي لايك، ابونيفو. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم بزاف، اي بسلام عليكم.